السلام عليكم. في حلقة جديدة ان شاء الله. في هذا الفيديو غنتعرفوا على الاداة ديال ال scissor tool. كما كتشوفوا ليا، اخر اداة في هاد البار ديال ال eraser tool وال knife tool. shortcut ديالي ليا C. الاداة هي كتسمح لينا الا بغينا نقطعو ال shapes ولا ال path، الاشكال، فقط في الاشكال، اما التصاور لا. مثلا اول حاجه، مثلا نرسمو مثلا شي شكل، مثلا كما كتشوفو ديرو C، ال shortcut ديالها هادي. كنحطو نقطة هنا كما تشوفو، تحاولوا هاد النقطة كما تشوفو، النقطة تحاول تكون في الخط ديال الشكل. نديرو نقطة أخرى تاني، مثلا بين عاوتاني مثلا هنا كما كتشوف. هادي هي الأداة ديال ال tool كما كتشوفو. هذه هي الأداة ديال ال scissors. نتمنى الفيديو نال الإعجاب ديالكم. ما تنساوش الفيديو، ما تنساوش الاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله.